البنات ساليت الحمد لله، خرج مزيان. شحال بدعيت مع ديك البنت، الله يرحم والدي. اليوم الجمعه. الناس كي دايرين؟ بخير. المهم غنجرب معكم هذا ال produit هذا، سمعت بالله انه فاعل. المهم انا يلا طيبت في هذا الفران، راه سخون، وغنشوف واش كاين شي نتيجة ولا. انا يلا خديته. راه سخون. المهم راه ما عطية حتى ريحه. شو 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 الفعالية ديالها، شو بدات. انا ما غنمسحوش دابا، غنخليه حتى يبرد. حتى هاد الحديدة هادي حتى هي باش تخرج. ونقول لكم من بعد غنسدو. السلام عليكم الناس. المهم صباح الخير. انا درتو في الليل، نسيت نحبس القران حتى بديت نسجل وتفكرت القران. ما علينا. شوفوا كي صباح، شوفوا كي صباح، وما فيش ريحه اللي كتخنق صراحة. انا راه عندي الحساسية، ما كنقدرش على البرودويات. المهم هو راه مجهد، ولكن ما فيش الريحة بزاف، ضروري تستعملوا les gants. المهم انا غنزيدو حيت بلي هادشي نجف. بلاتي نوريكم. انا خديت واحد طرف هكايا الزيف وفزكتو، عرفتو واش نزيدو وقيله محالش. المهم انا قلت غادي قلت غنزيدو شوية. شوفوا عندي هاد الحديدة، راه واخا هكاك ما كيسجلش مع عندي التليفون مزيان. شوفوا شحال كنت كنضرب عليها تماره باش نحكها. هانتوما شوف لا ما يمكنش. شحال كنت كنبقى نحك فيها بالجيكس. المهم ما صدتش كندير بيد وحده، نتوما عقلوا عليها كي كانت. شوف شوف انا غنمسحها كاملة ونرجع لكم. المهم البنات كملاحظه، هاد الحديدة هادي ملي تكونوا ترشوها، انا حيت هاد البلايص يمكن ما وصلش ليهم ال produit، بقاو شوية قاصحين. ملي ترشوا ال produit حطوها هنا لتحت، قلبوها وحطوها لتحت ورشوها. انا رشيتها على هاد العلو، ما ترشتش ليا، لاحظت انا ما ترشتش كاملة، البلايص اللي ترشوا خرجوا. شوفوا البلايص اللي خرجوا، اللي ترشوا خرجوا، والبلايص اللي ما ترشوش ما وصلهمش ال produit، سمحوا لي على الصداع، ما خرجوش. شفتوا؟ حيت انا رشيتها غير هكا عشوائي. شوفوا انا مطيمت نمسح هادشي كله. يا البنات شوفوا هادشي اللي خرج منه. شوف شوف البنات ساليت الحمد لله، خرج مزيان. شحال بدعيت مع ديك البنت، الله يرحم والدي. اليوم الجمعة. ايوا هادشي اللي كان البنات جربوه وديروا الليغات، حيت هو شوية مجهد ولكن ريحته راه ما مجهداش بزاف. يلا السلام عليكم، شكرا.